السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة ابن سلامة مع تكاية جديدة في مايكروسوفت اكسل. تكاية النهاردة هي داتا فاليديشن. داتا فاليديشن هي أمر تحقيق صحة البيانات. بنستخدمه إمتى؟ لما يكون محتاج مثلا عندي ورقة اكسل زي دي، محتاج إن من المستخدم إن هو يدخل فيها مجموعة من القيم بدل ما يكتبها كل مرة، فأنت محتاج تحدد له القيم ديت وتحدد دي طريقة إدخالها عشان تضمن إنه يكون إدخالها صحيح، وإن الحسابات اللي تستند عليها لو أنت بتعمل حسابات في الناحية ديت كمان صحيح. عشان تعمل كده يبقى لازم تحدد له طريقة إدخال، بدل ما يكتب هنا بتحدد له مثلا عملية اختيار، تحدد له طريقة اختيار القيم، فتخليه يختار مثلا من قائمة أنت محدد فيها مجموعة من القيم، أو بدل ما يكتبها أو يكتبها غلط، وكده أنت بتوفر له الوقت. الطريقة دي اسمها داتا فاليديشن. عشان نعمل داتا فاليديشن اللي هي بيانات أو قواعد تحقيق الصحة، بنقف على الخلية اللي احنا عايزين نعمل منها الموضوع دوت، ونروح لقائمة داتا، ومن داتا بنختار داتا فاليديشن. بيطلع لنا الداتا فاليديشن، فبيقول لي أنت محتاج إيه. فبقول له من قائمة سيتنج أنا عايز أعمل حاجة اسمها ليست، قائمة، والقائمة هنا لو فيها حاجة فاضية بسيبه، سيبها ما تعملش أي مشاكل. ولو دوت يكون عن طريق سيل ان دروب داون، يعني الشكل ده. طبعا بختار ليست. بيقول لي ايه السورس بتاعك، طبعا هنا بيقفل لي الداتا، بيقول لي انت هجيب لك القائمة ديت هبنيها لك منين. هقول له انا مجموعة القيم ديت مخزنها مثلا في الشيت التاني، فانا بدوس على السهم دوت وبروح مثلا للشيت وبقول له انا عندي مجموعة القيم بتاعتي دي اللي هي محاسبة ومراجعة إدارة، هيختارها المستخدم وبدوس عليها. بيقول لي كده بس، بقول له تمام أنا كده عايز لستة قايمة ودي مصدرها، ولو سابها فاضي بتبقى شكل الاختيار. تمام وبدوس أوكي. بيقول لي تمام أنا كده عملت لك في الخلية دي. لو تلاحظ ظهر هنا سهم صغير، لو دوست عليه هيقول لي أنت عايز تختار إيه. طبعا أنا عندي كتاب محاسبة التكاليف، ده هختار تخصيص محاسبة. طب أنا عايز أطبق الكلام ده على باقي الصفوف. باجي على أول خلية، بروح أعمل من هوم كوبي، بظلل باقي الخلايا، وبروح أدوس على سهم البيست سبيست للصق واختار بيست سبيشال، واقول له انا مش عايزك تلزق القيمه، انا عايزك تلزق مش عايزك تلزق النص، انا عايزك تلزق الفاليديشن عشان اختار منه القيمه بتاعته. بقول اوكي. تمام. هتلاحظ ان جميع الخلايا ظهر معاها السهم. ابتدي ان انا اختار ده الكتاب ده مراجعه، الكتاب ده اداره، ده برضه كذلك إدارة. كده بقت العملية أسهل في بدل ما هو يكتب. طب أنا هستفيد إيه من كده؟ إن أنا مثلا مش هخليه يدخل كلمة إدارة مرة بهمزة ومرة من غير همزة. ده علوم سياسية، ده قانون، ده اقتصاد، ده اقتصاد، وده برضه اقتصاد، وده تربية. كده أنا دخلت الداتا بتاعتي. انا هستفيد من الموضوع ده بايه؟ اولا ان انا مثلا لما هكون بدخل اداره مش هيدخل كلمه اداره بهمزه ومن غير همزه، اقتصاد بهمزه او من غير همزه، علوم سياسيه مثلا، او كلمه تربيه بته مربوطه او من غير كلمه ته مربوطه. طب نجرب كده بقى ايه اللي هستفيده في العمليه المحاسبيه. ان انا مثلا لو عملت داتا فلتر وقلت مثلا هات كتب الاداره، هيجيب لي كتب الإدارة، مش هيجيب لي إدارة بهمزة ومن غير همزة. تمام. ده كده عمل، وأقدر أعمل عملية الجمع مثلا 19. طيب نشوف حاجة تانية، إيه اللي هيحصل لو أنا دخلت القيمة غلط. طبعا أنا ممكن هقول له أكتب هنا كلمة إدارة، طبعا هو مش هيقبلها. ماشي. واجي هنا اقول له هات فلتر
قال لي خلي بالك انت عندك هنا إدارة وإدارة. دي هنا الميزة في داتا فاليديشن. طيب نرجع التراجع هنا. طيب لو انا عايز الغي الداتا فاليديشن، يعني انا عملتها وخلاص، عايز ان ايه ما يختارش تاني او يعمل حاجة تانية، فاروح من هوم واقول find replace واقول لي ابحث عن داتا فاليديشن، هيقول لي دي المجموعة. خلاص كده هو ظللهم لي. انا هروح على قائمة داتا واخش على داتا فاليديشن تاني واقول له الغي كل اللي احنا عملناه ده وسيب الداتا كلير. اوكي، بقت داتا عادية اقدر اكتبها تاني. ده كانت حكاية النهاردة في مايكروسوفت اكسل داتا فاليديشن مع قناة ابن سلام. والسلام عليكم ورحمة الله.